حياكم الله من جديد ويا مرحبا بكم. إذا أردت التمتع بسحر الطبيعة وجمالها والتعمق في تفاصيل صخور الجبال وتموج كثبان رمال الصحراء أو نتوءات جدران قلعة قديمة تنبثق من عمق التاريخ، فالحل الأصعب هو أن تسافر بحثا عنها بين دروب البلدان. أما الحل الأسهل فهو أن تتصفح معرض صور مأخوذة بكاميرا فنان محترف تجعلك تنغمس في تفاصيلها حتى يتهيأ لك أن رائحة المكان تنبعث منها. مبارك محبوب فنان ومصور فوتوغرافي وضيف حلقتنا لليوم جعل كل هذا ممكن من خلال فن التصوير الفوتوغرافي، فلنتابع. رجعنا لكم مشاهدينا من جديد ومعانا اليوم مبارك محبوب فنان ومصور فوتوغرافي. اهلا وسهلا فيك مبارك. ايش حالك؟ عساك الحمد بخير. لله بخير. مبارك خبرنا تقريبا متى بديت هوايتك في التصوير؟ والله بدايتي في التصوير صارت من فترة طويلة، وكان الغرض منها اللي هي أن مثلا الأماكن اللي أزورها وحاب إني أرسمها، فأخذ لها صورة وأرجع البيت وأحمض بس تقريبا كم كان عمرك لما بديت في التصوير؟ تتكلم أكثر عن 15 سنة تقريبا. ما شاء الله عليك. تقريبا 15 سنة. فمن بعدها الموضوع تطور لحد ما وصلت لموضوع التصوير، اللي تحولت من التصوير الفيلمي للتصوير الديجيتال، وكملنا مشوارنا فيها. زين، متى يتحول خلينا نقول التصوير الفوتوغرافي من فن إلى عمل؟ أو من عمل إلى من فن؟ عمل إلى فن. شوفي يقول الفن سوري، المسافة ما بين أو الجاب ما بين اللي هي الإبداع والشيء المش مبدع، اللي هي على قولتنا احنا هي شعرة. نعم. فإذا أنت تبي تحكمي على عمل كعمل فني مثلا، لازم مثل ما نقول احنا تطبق فيه بعض الشروط، اللي هي من ضمنها العمل يكون واضح، العمل يكون فيه لمسة فنية، العمل يكون فيه محقق للشروط اللي هي القواعد وإلى آخره. فمن هالناحية أنت تقدري تقيمي العمل أو تقول إن العمل هذا عمل فني. نعم. حتى في مرة أو كذا مرة كنا نسأل شو الفرق ما بين العمل العادي والعمل الفني. أقول لهم العمل العادي إذا كان الشخص قاعد يطبق قاعدة معينة وطلعت الصورة. شو نبغى نعرف القواعد، شو الفرق بين أنت القواعد العمل العادي أوكي. إذا احنا بنتكلم عن الصورة كصورة، يشترط انه يكون في قواعد، مثلا قواعد التصوير تكون محققة فيها، الالوان تكون واضحة، التكوين يكون واضح، ويكون عندي مثل ما تقولي اللي هي توازن ما بين العناصر الموزعة في الصورة. لكن إذا أنت تبغي تنقليها لمرحلة الفن أو الإبداع، لا، لازم تكون في لمسة فنية. لهالسبب أنا دائما أقول مش كل مصور فنان. أوكي، تقدر تلاقي إنه من بين 50 أو 100 مصور تلاقي 4 أو 5 هاي اللي فعلا ينطبق عليهم موضوع إن هذا فنان. لازم تكون فيه لمسة فنية ويكون فيه حس فني للعمل، ولا ما راح يكون في عمل فني. صحيح. بس خبرنا عن عشقك في الفن، كيف كان؟ أنا أوريدي أصلا طالع من ضياع من بيئة فنية. أبوي الله يرحمه كان فنان، وأخوي وأختي بعد نفس الشيء. فهذا اللي فعلا خلاني أدخل في موضوع الفن. فبعديها بفترة أتذكر في أيام الدراسة حتى كان يقول لي واحد من المدرسين، قال لي أنا متأكد 100% أنك بتطلع بأعمال فنية
يعني كبيرة. هذه من بعض من أعمالك كانت؟ هذه هي بعض أعمالي. فاللي تلاحظ أن أنا أوريدي حتى أحاول قد ما أقدر أني أسوي دمج ما بين المكان مهم. مع الشخصية. مهم. لأن أنا بالنسبة لي إذا حطيت عمل فني في كادر بشري يعطي حياة شو للصورة. الأماكن اللي تحب تصور فيها مبارك؟ خلنا نشوف أنا الشاشة هاي. أدور الطبيعي أكثر من أميل طبيعة. للطبيعة مهم. أكثر من إني أدخل مباني لأن المباني بتلاقيها في كل مكان، لكن الأمور هذه أو الأماكن اللي طبيعية. تحس فيها طبيعة وتحس فيها عمق في المكان أو مم. عبق في المكان اللي تصور. مم. أظن إنه راح يضيف لي في لمسة فنية في العمل نفسه. موضوع التصوير كيف تختاره؟ هل تجيك صدفة يعني؟ لا، يجيك هي ما في الإلهام شيء ولا صدفة. ترتب له من قبل؟ دائما شوفي أنا مثل ما تقولي خاصة الناس اللي تتعلم أو التلمذ تحت إيدي أنا مهم. أقول لهم إذا أنت حاب تصور شيء لازم تدرسه من مم. كل النواحي. خبرنا عن هالصورة. الصورة هذه في الشارجة أظني، هي في الشارجة، مهم. لشخص يسوي قهوة. فأنا أتوقع أني هذا رحت له رديت له يمكن 4 أو 5 مرات قبل لا أصوره، مهم. لما خلاص عرفت هو طبيعته كيف، طبيعة المكان كيف. مهم. فمن بعديها أضفت الإضاءة اللي عندي وصورته. فلهالسبب دائما أقول لهم لا، لازم تشتغل في موضوع دراسة المكان، دراسة مم. الفكرة، الزاوية، طلع زاوية مختلفة. حتى لو زرت مكان أول مرة أروحه لازم أدرسه وأطلع بشيء مش مألوف مهم. كذا. فهذا اللي أنا أحب أسويه في أغلب أعمالي. مهم. يعني نقدر نقول تصويرك ياخذ وقت وقت لما نشوف الصور الجميلة هذه. وقت هي نعم. مهم. هي خاصة إذا أنت كان عندك موضوع معين تبغي تشتغل فيه، مهم. يفضل ان انت تدرس المكان من كل النواحي مم. لحد ما توصل الى فكره خلاص اللي هي تقدر مم. تطلع منها مناتج. هاي الصورة غريبة. هذه الصوره لعامل يشتغل في اللي هي اقفاص الصيد. مهم. فهم يبدوها كدائره، فهو لازم يكون في مهم. النص ويشتغل فيها. فانا اللي جذبني ان هي حسيت ان فيها نظره، مهم. فيها عمق، فيها احساس، مهم. فيها نفس النظره هذه. مركز في الشغل. ايوه، مم. النظره هاي تعطيني نفس قصه للشخص نفسه. تقوقع على الذات. ايوه. فلهالسبب اخترت الصوره هذه مم. وصورته. طيب هل مكان التصوير مبارك يعتمد على التصوير؟ كل تصوير له يعتمد على كاميرا معينة مثلا؟ لا، هي كاميرا معينه لا، انا اقدر حتى اصور بالفون، لكن مم. كفكره لا، لازم او كادوات. يعني اذا بنتكلم نعم. كادوات، لا، لازم يكون عندي درايه بالمكان، درايه بالنتيجه اللي بطلع فيها، المكان طبيعته. يعني مم. متى يصلح، هل يصلح الصبح، ظهر، نعم. مغرب، بالليل. فلازم ادرس تتغير الموضوع. العدسات إيه. فقط. اقدر اغير العدسه على حسب الموضوع، مم. اقدر اغير المواد اللي انا اشتغل فيها مم. سواء كلايتنج وهالسوالف. فمهم جدا اعرفها. اما مم. ككاميرا لا، هي مثل ما هي. هل تفضل انك انت تصور الطبيعة اكثر او تصور الاشخاص اكثر او الاثنين مع بعض؟ والله شوفي، كل ما انا ضفت العنصر البشري في الصوره، انا بالنسبه لي يعطيني حياه، مم. يعطيني قصه. مم. يعني اذا انا بصور مثل هاي الصوره، مثلا ماخذ شخص كبير في السن، هذا مربوط في المكان اللي قاعد فيه. مم. فانا صعب اني اجيب شخص مثلا لابس لبس عادي مم. واحطيه في مكان تراثي، او مثلا اجيب شخص يرمز للتراث احطيه في مكان ما له علاقه في الشخص. نعم. الا اذا كانت عندي فكره او موضوع او غرض من الصوره اني مم. لا ابغى ادمج ما بينهن او اطلع صوره فكره مم. او قصه ما بينهم. نعم. لكن بشكل عام لا، انا افضل اني احط الشخص في الصوره اساس يعطيك يعطيني حياة اكثر. حياه نعم. وقصه للمكان حتى. جميل. مبارك، شو المصورين اللي انت متأثر فيهم؟ انا في مصور احب اشوف صوره اللي هو ستيف ماكوري. اذا عندك ستيف اللي صور البنت الافغانيه. ايوه ايوه ايوه. واشتهر بصوره. هذا شوفي النوع هذا من المصورين، هذا الدوكيومنتري مهم. اللي هو معتمد على الدوكيومنتري. بس هذا ما شاء الله عليه، يعني مهم. تابعت او تابعت قصته لما صورها ورجع مره ثانيه يصورها. مهم. ف عجبني اللي هو الشغف له. مهم. بس كشغلي انا كمصور بورتريه منو اللي متأثر فيه اكثر او تحب هو 3 اشخاص تشوف فعلا صورة؟ انا يعني اتابعهم بشغف. اللي واحد اسمه
كارل تايلر. مهم. هذا أنا أستفيد منه من أفكاره في التصوير نفسه، كيف يدمج، كيف يحط، كيف يشيل، مهم. وتعامله مع الإضاءة. نعم. عندي واحد ثاني اسمه جافن هوي، مهم. أظني بريطاني. تعجبني فيه بساطته في التصوير، يعني ما يعقد الموضوع، لا يخليها قد ما يقدر بسيطة لكن مهم. يطلع بناتج حلو. مهم. عندي بعد اللي هو جو ماكلاني، مهم. نفس الكلام، يستخدم أشياء بسيطة، لكن اللي عجبني فيه واللي خلاني أنشد له أكثر كيف يتعامل مع الإضاءة بحرفية، خاصة لما يتعامل مع أشياء بسيطة مهم. كإضاءات بسيطة، وكيف يتعامل مع الكادر على أساس يطلع صورة فعلا يعني واو، وفي نفس الوقت طريقة بأشياء جميلة. بسيطة. إيه. نعم. فهاي لي تقريبا 3 أشخاص فعلا أنا متأثر فيهم وأمشي على مدرستهم هم يعني. مهم. طيب أول لوحة كانت لك تتذكرها أو أول صورة؟ وايد. هل لكن هل عرضتها لوحاتك للبيع وكم كان سعر خلينا نقول أول لوحة بعتها؟ شوفي، أنا اللوح اللي أبيعها ما في لوحة أنا بعتها كلوحة للبيع، لكن مهم. كأعمال إيه، مثل ما تقول مجموعة أعمال انباعت. لكن نعم. الصورة اللي فعلا محتفظ فيها ولحد الحين أتذكرها صورة قديمة طبعا، مهم. يمكن أكثر من 7 سنوات. كانت لمنطقة في المنطقة الشرقية، مهم. كان امتداد الجبل على البحر على أظني الوادي. مهم. فليش هذه تاركة أثر احتفظت فيني؟ فيها. أي ليش تاركة أثر فيني وأحب وايد أشارك فيها بعد. مم. تركت أثر لأني لحد ما أوصل للمكان هذا وأصورها تعبت. يا ريت. مم. يعني كنت قاعد أجاسف بحياتي يمكن 2 أو 3 مرات، كنت خلاص بروح فيها، اللي هو لازم لهالدرجة؟ أنزل على منحدر بعدها أوصل للصخور لأن هي مهم. نفس الامتداد على البحر. مكان صعب كان. أيوة. فتخيلي لما وصلت وصورت، أول ما صورت صار المد، فمعناته لازم أرجع بسرعة عشان ما أضطر إني مم. أتأخر في الحمد لله على الوصول. سلامتك. فالحمد لله يعني مم. هذا اللي فعلا تركت فيني أثر. مبارك، الإمارات بلدة فيها طبيعة، وهل هالشيء كانت حافز أنك أنت تصور؟ أول شيء أنا عندي عتب لأغلب المصورين اللي أعرفهم، اللي هو يسافر نعم. عشان يصور برا. مم. أنت عارفة أن سبحان الله، الحمد لله لك يا رب، دولة الإمارات ما بقول سنويا، لا أقول يوميا يطلع فيها شيء جديد. صحيح. فيوميا أنت تحصلي مكان جديد، خاصة إذا أنت بتدمجي الأشياء القديمة، المباني القديمة والأماكن القديمة مم. مع الأشياء الجديدة اللي قاعدة تصير يوميا. مم. فأنا ما أتوقع أني لو قعدت سنة كاملة أقدر أغطي جمالية دولة الإمارات الإمارات بشكل عام. أكيد. أنا محتاج فترة أطول منها أساس بس أعطيها جزء من حقها كمصور أو كفنان. نعم. فأنا أتوقع لا، لازم يكون تركيزنا نحن في بلادنا أكثر، أكيد. ونعطيها حقها أكثر. إن شاء الله. أخوي مبارك، نشكرك نحن جزيل الشكر على حضورك معنا ونورتنا. أنا شاكر لكم. الله يحفظك. شكرا جزيلا.